لا لا، هذا خروج من الروضة. لا لا، مشي مشي يا ضيف الرحمن. تفضل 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 يا ضيف الرحمن. تفضل يا ضيف الخير. تفضل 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 يا ضيف الرحمن. تفضل باشا. الله يرحمه. شنو وين؟ تعال الله يا شيخ. مشي. السلام عليكم. مشي يا زايد مشي يا زايد. مشي يا ضيف الرحمن. تفضل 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 يا ضيف الرحمن. تفضل تفضل يا ابو. تفضل تفضل يا ابو. مشي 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 يا اخوان. مشي. السلام عليكم على وجه مشي مشي. ايه